اليوم جيت نودع اختي العزيزة الغالية. ما عمرها تنسى ديك السيده، ما نكذبش عليك زعما، الصراحة فيها الام والاخت والصديقه والحبيبه والطيبه. خاصكم تعرفوا، خاصكم تشوفوها، راه عفويه، راه داكشي ديال اللي بحال الشكل دابا انا كريمة وصل كتقولوا شعبيتي مع دارنا مع وليداتي حركتي في تمثيلي بحال نعيمه. دابا شي حويجات استفدت من نعيمه بداك الطيبوبه ديالها وداك الحنان ديالها، الله يجعل مثواها الجنه. اخر لقاء اخويا ما بقيتش جيت عندها للدار، شفتها شحال هادي وما بقيتش شفتها، كنتواصل معاها في التليفون، اغلبيتي انا معاها في التليفون مؤخرا. الا غبرت على واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا كاع 10 ايام كتصيفط لي message: يا وليتي فين غاطسه، يا ويلي فين انتي، عرفتي هضرتها. وانا مع الدراري مع وسيري ديري التغطية الصحيه، دابا طيحي شي ولا ما كاينش، ديري التغطية الصحية راه واجبه لك باش تلقاي باش توقفي باش ديري. مسكينه كتفكر ليا ما خديتيش حقك، وقالت كيخدموها اللي بغاو وانت علاش ما تخدميش حيت بك كنتي غليظة. الرحمة والسعادة على هادشي. كريمة عارفه حنا مقدرين الظروف الصحية والنفسيه. كريمه، شي كلمة قالت لك، شي موقف ولا شي جملة قالت لك في الذاكرة ديالك المرحومة نعيمه؟ واحد الكلمة اللي زعما نقول لك، واحد الكلمة اللي بقات لي في سميتو، قالت لي كريمة سيري ربي غادي يعطيك قصر في الجنة حيت انت مرضية امك، مرضية امك ما عمرك تخيبي، ومرضيه هذوك الوليدات لانكم ام كفيله، حيت هي كدير الخير مسكينه في الناس وفي سميتو. مرحبا وسهلا. صافي، بارك الله فيك. صافي صافي. اذا مشاهدينا.